الماكلة اللي داروها وداكشي شهاتني. صافي Coucou، hi. هادي تاهي كتقول لكم hi. المهم هادي حبوبه، والبارح ما بغيتش نوريها لكم باش ما نخلعكمش، mais البارح بقيت كندير لها، ايوا ولات ليا قد هكا، تقدروا كتشوفوا غير من سميتو. و bien sûr مع الثلج كتكون الشمس، عرفت كيفاش نقول لكم، mais الشمس كتضرب في الثلج وكتولي الشمس fois deux. قلت مع راسي خاصني نغطيها، sinon غادي يولي لي هنايا permanent mark، ياك؟ donc خاصني نغطيها. المهم انا دابا غادي نتقاد باش، parce que اليوم date night. اليوم غادي نجرب واحد ال resto، اول مرة غادي نجربو، فماشي resto mais cuisine. وانما في la cuisine. اول مرة غادي نجربها Iranian cuisine. قلوبنا مع الشعب الايراني، j'espère de tout cœur هذاك الشيء تقاد ليهم في بلادهم، داكشي اللي بغاو الناس يوصلوا ليه وكذا. المهم ماشي هادشي علاش غادي نمشي نجرب ايراني، حقاش ما عرفتش واش كتفرجوا في ماكفلاي كارليتو، mais ولاو كيديروا واحد la série ديال كيجيبوا مثلا يوتيوبر ولا créateur de contenu، المهم شي واحد معروف، ياك، اصولو من شي بلاد وكيجيبوه، ياك. مثلا انا فرنساويه اصولي مغربيه، غادي يجيبني وغادي يديروا الحلقة على الماكلة المغربيه. كيجيبوا مثلا شيف من شي resto معروف ولا هذا، المهم شي شيف شي resto تما في فرنسا كيدير la cuisine marocaine، ياك. La cuisine. وكيديروا des plats، entrée، plat، des، المهم هذاك الشيء كامل، وهما كيتعرفوا على هذاك La cuisine. ديال هذيك البلاد وكي commenter وداكشي. ومن بعد في الاخر كيحطوا واحد الطابلو وكيديروا فيه زعما ها فين غن classer هاد سميتو بالنسبه، المهم على حسب les goûts ديالهم هما بجوج. كانوا جابوا واحد الحلقه، جابوا واحد ايراني، راه هو اللي ما عرفتش كتعرفوا ديك la série ديال Bref. Bref, on était en train de faire des trucs de couple quand ça a sonné à la porte. Millennials غيعرفوها، ما كانش كيسحب لي انا اصول ايرانيين. المهم وهذيك الحلقة هذاك الاكل، هذيك الماكلة اللي داروها وداكشي شهاتني شهاتني. هما قالوا في الحلقة بلي زعما هذه ماشي the most authentic زعما Iranian cuisine. La cuisine. Mais شهاتني شهاتني شهاتني، قلت خاصني ندوقها. المهم donc اليوم لقينا واحد ال resto iranien وغادي نمشيو ليه، ويلاه معايا. المهم انا حكسناني نتقاد، نلبس عليا، ندير شوية ديال الميك اب. هادي غادي تبقى معايا، غدوز معايا الليله. Vraiment simple، غير هذا وهذا، وغادي نلبس هادوك les bottes ديالي ديال الثلج. غندير ça الايدي لحقاش ناشفين، عرفتي ايدي بالبرد واش شحال كيوليو ناشفين. هاد الريحة ديالها واعره، هاد الريحة néroli et orchidée ديال l'Occitane، زوينه. المهم غادي نديرو ريحه ما مجهداش بزاف مع غنمشيو ناكلو. الحقيقة ما عنديش روايح ما مجهديش بزاف، غندير هادي. شو باقي ليا فيها؟ قطره. كتعجبني بزاف Replica Beach Walk. اي خاتمي، voilà. نهز معايا sac، نهز معايا غير هذا، كشي فيه غير التليفون. sac زوين خداتو ليا اختي، ميرسي. Sur la drogue, sur le rap, il faut que je taille avant que chez moi ça vienne sonner. Hein. المعاناة في مونريال باش تلقى بلاصة، خاصك تدور واحد ربع ساعة غير باش تلقى فين stationner. شفتوا هاد الصوت اللي كتبقاو تسمعوا ديال، عرفتو؟ J'aime bien surtout دابا الصقيل كتسمعيها، حنا كنتمشاو في الثلج. جاب لينا virgin mojito. Cheers. ها هو المنيو. شوفوا كاع الطبالي محطوطين، زعما كاع الطبالي اللي كاينين محطوطين. المهم فيهم هادي البوله، فيهم هذا السمك بحال محمضه شويه، كيديروها في les salades ديالهم، كيديروها في كيصايبوا الكفتة ولا هذا، كيديروا هاد les épices. جابوا لينا soupe، قالوا لينا ميرسي، قالوا لينا it's on the house. قال لك soupe d'avoine champignons، c'est ça، on va goûter ونشوفوا. C'est trop bon. C'est vraiment bon. It's creamy ou c'est très doux. C'est bon. غندير الدغمة فيها شوية ديال الحامض. بلا حامض حسن، بنينة. جابوا لينا خبز. C'est bon. Toi, t'aimes pas trop les trucs crémeux. Ah oui, tu trouves؟ Merci. Bon appétit. Merci. Oh. Ah ouais. هذا دجاج وكفتة وهذا filet mignon. زوينة هاد la partie croustillante، le reste ديال le riz ناشف، فهمتي؟ زعما غير الروز مع اللحم، ناقصه شي حاجه، خاصني شي صوص، خاصني شي حاجه، mais اللحم بنين، طيب مزيان. C'est comment؟ C'est juicy. بنينة بزاف، بنينة بزاف. ندوق دابا اللحم filet mignon. C'est de la viande hachée. Elle est trop bonne, goûte. Mais الرز ناشف، ما عرفتش، هما دابا هذا ال plat ديالهم بحال هكا، زعما داكشي مشوي والروز. ما عجباتني هاد الطبقة ديال الروز بحال هكا. Mais elle est bonne là, la croûte. Je sais pas ce que c'est. Du safran. الزعفران. Est-ce qu'on peut rajouter ça? Sur le riz. غنزيد شويه ديال السمك باش ندوق هادشي كي غيجي. كما كنت قلت لكم ان الروز بحال هكا ناشف، ما عنده حتى معنى. احسن كفته ذقت، بنينه بزاف، ما يمكنش. باش كتشوفوا شحال juicy، واو، بنينه بنينه بنينه. تعشينا، سالينا، الحمد لله، كلشي مزيان، كلشي كان مزيان، sauf قلت لكم le riz جاني ناشف شويه، mais plus صحي في الحقيقه، زعما ما كاينش هذاك كثر les sauces وداك الشيء. و تعلمت كلمه جديده، جمله جديده، اللي هي ان شاء الله نشوفوك زعما من بعد ولا بحال هكا، الى اللقاء قريبا، شي حاجه بحال هكا. Alors 1 2 3، به امید دیدار، quelque chose comme ça، به امید دیدار. كي جيتكم؟ Top top top. Voilà, donc كنا غادي ناخدو dessert، mais صافي، انا اصلا ما كملتش ماكلتي، خديتها معايا. نمشيو للدار نشوفو مشي ديالنا، نشوفو كي داير، اش كيعاود. شفتو اش قلت لكم؟ بقيت vraiment كن نعصر فيها البارح. Voilà، هاي انتقمت مني. Donc اختي غير توحيمه هنايا جاتني، باينه طول معايا، ما جات حتى ناويه تبقى. Bref، c'est pas grave، غنبقى ديما نغطيها كل نهار. دابا حليت عليها parce que الليل وغادي خصني ندوش داكشي باش نمشي نعس، mais كل نهار خصني نغطيها حتى تمشي. من هادي نتعلم. Voilà. كيجي وقت اللي قالها ليه هو راسو، هو كيختار امتى يجي. هذه هي المدرسه ديالي. المهم عندهم بزاف ديال les bâtiments وداكشي. انا كنت كنقرا هنا، اكثريه ديال mes cours كانوا هنا. كاينه شميشه اليوم. شو هي هاد مدرستي. اللي بغى يسولني، زعما شي واحد intéressé يجي يقرا هنا ولا شي حاجه، سولوني في les commentaires ولا en privé. انا مخليه ال mail ديالي، ماشي مشكل نجاوبكم على اي سؤال بغيتو وداك الشيء. جينا ناخدو مشي ديالنا، الماكله ديالو. عندهم اللعاب، عندهم كلشي هنا، كلشي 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 هنا. هادو les arbres وداكشي. Bien sûr هادو كنا بغينا ناخدو ليه، نحاولو نخرجوه في الصيف، وبغينا ناخدو ليه بحال هكا harnais. جينا هنا باش نشوفو شحال كيديروا، ما بانوا لنا بحال هكا les prix 40 دولار، وانا نمشي ناخدو ليه من AliExpress بشي 10 دولار. صافي، في الاخر ما بغاش يخرج لينا، donc شرينا غير هكاك. كانت عنده فحال هادي fontaine d'eau عنده في الدار، mais ما كيشربش منها، donc حيدناها وحطينا ليه، قلت لكم واش ديال الزنقه، حطينا ليه غير bol. عافاكم، حنا واش عندنا هاد الاكله هادي؟ ما تخباريش. pourvu qu'elle développe. Je vous ai déjà donné un indice. On va pas On sera ensemble, on sera beau. En plus, ça sert à rien. Et je reprends, je reprends. Peut-être que je peux me faire écouter, je suis persuadé. À tous les coups, je l'ai supprimé. Mon rêve, un concert de jingle, moi aussi. Moi, au. Et oui, mais je vais pas le trouver sur Twitch. Quelqu'un, je l'ai jamais fait. La voleuse, la menteuse, la douilleuse. Et la Mais je trouve que c'est pas con quand même, comme raisonnement. J'ai cherché. Ouais, c'est pas très. اخيرا غادي نمشيو نديرو la luge. يلا غادي نهز معايا ميكاب، غادي نديرو في الطوموبيل وصافي نمشيو ونوريكم. الجو زوين بزاف اليوم، ما يمكنش ما يمكنش. عرفتي غير كنشوف الشمس واو وعلى راحه. نوريكم واش كتشوفوا على شميشه، ما يمكنش، c'est trop beau. Donc غنمشيو نستافدوا من هاد الاجواء. ما تدوهاش على وجهي كله بيض لحقاش يلاه دايره l'écran solaire. غادي نهز معايا ميكاب، غادي نديرو في الطوموبيل. يلا. غتشوفوني كنضحك بزاف اليوم. ولكن عرفتوا شنو اصعب حاجه في هاد اللعيبه؟ هي خاص كل مره تبغي تزلق غادي خصك تطلع كاع هادشي حتى الفوق باش تقدر تزلق حتى لتما. Sport. لا حالة ولا. Ouais. عرفتي غير هذيك الاولى اللي درت وجاني الصهد، donc غادي نمشي نحط هذا في الطوموبيل وناخذ mouchoir حقاش بديت كنتخنن ونرجع. C'est quoi ça? C'est le. بديت كنعيا، بديت كنعيا، كنحس براسي بديت كنعرق، mais ما نقدرش نحيد ال manteau parce que sinon يقدر يضربني البرد. Déjà كحيدت هذاك الشال. J'espère ما مرضش. We were having so much fun. كاين غير حنا والدراري الصغار. Un, deux, trois. بحال داف ليا شي واحد. لا، كنتفلا بحال كنت في الماء. Bien sûr هادي مغطياها على الشمس. مبقيتش كنحس بوجهي، بحال درت شي cold plunge غير وجهي هنا بعدا مبقيتش كنحس به. هاد الجهة هادي يمكن غادي ندير ليها اخر وحده و نقدروا نمشيو نديرو les patins من بعد، mais مع اليوم الحد و مشمشه الدنيا، les patinoires sûrement غيكونوا عامرين بزاف، mais bon نشوفو. T'es tombé. حيت بغيت نتعلم نوقف وندور، مزال ما كنعرفش تنزيد زعما مقاد، كنزيد غير برجل وحده، ما كنعرفش نزيد برجل الاخرى. جات خشى ليا الثلج في رجلي. سخفت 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 سخفت. شنو الطوموبيل؟ صافي مشى الطاقة، مشى كلشي. المهم طحت شوية، لعبت شوية الماء. Après l'effort, le réconfort. ما عرفتش بحال ما بانش ليا ال plan هنايا، ما لقيت والو هنا. غادي نمشيو لل pâtisserie اخر، تشهيت شي éclair café، غنمشي نشوفوا هنا شنو عندهم. ما بقاش، ما كاينش éclair café، شي هو اللي كاين. انا نشوف. شحال زوينه، احسن من مشي.